السلام عليكم. باذن الله ده اول فيديو من فيديوز فيري لايت داخل 3 دي ماكس. عشان اعمل كرييت لاي عنصر اضاءه داخل المشهد بروح على قائمه كرييت، ومن قائمه كرييت بضغط على اللايت، ومنها بضغط على بارامتريك وبختار فيري، ومن الاوبجكت تايب بختار فيري لايت. كليك في الفيو بورت بتاعتي في المكان المناسب لللايت وبضغط واسحب بالشكل ده. بعد كده هدخل على طول على قائمه موديفاي عشان اشوف السيتنج الخاصه بالفيري لايت. هلاحظ اول جزئيه عندي ان انا اقدر اعمل اسم مميز للفيري لايت بحيث ان انا اقدر اوصل له بعد كده بسهوله. بعد كده هلاقي ان السيتنج بتاعت الفري لايت مقسمه لاجزاء. هناخد اول جزء داخل السيتنج وهو الجنرال. اول نقطه وهي اون، وهي العمل اون او اوف للفري لايت بالشكل ده، اوف بالشكل ده، اون. تاني نقطه وهي التايب، نوع مصدر الاضاءه، ومن خلاله بغير شكل مصدر الاضاءه بتاعتي تبع الوظيفه اللي هوظف بيها اللايت. بتكون جميع الاعدادات موحده لجميع الاشكال، لكن بعض الاعدادات بتتغير بتغير شكل مصدر الاضاءه ووظيفته. اول نوع البلان، وهو شكل مستطيل ممكن اتحكم في ابعاده بالشكل ده. وتاني نوع الدوم، شكل نص كرة بيصدر إضاءة من نص كرة حول حدود المشهد. تالت نوع سفير، شكل كرة كاملة بتصدر إضاءة من جميع الاتجاهات. رابع نوع المش، مربع بياخد شكل أي جسم وبيصدر منه إضاءة. خامس نوع هو الديسك، وهو عبارة عن دايرة بتصدر منها إضاءة. تالت نقطة وهي التارجت، وبيكون مقفول بالشكل ده. لما بفعله بيظهر معايا جزء متصل باللايت هو التارجت، من خلاله بقدر اتحكم بدقة في اتجاه الإضاءة بالشكل ده، ومسافة بعد مصدر الإضاءة عن التارجت بالشكل ده. وبقدر افعل التارجت في جميع الإضاءات بالشكل ده كده. واكتر مصدرين للإضاءة مفيد فيهم التارجت هو البلان والديسك، لكن بصفة عامة بقدر افعله في جميع انواع الإضاءة. رابع نقطة وهي ابعاد مصدر الإضاءة. ففي البلان بيعطيني اللانجس والويتس بحيث ان انا اقدر اتحكم في الطول والعرض بالشكل ده كده. اما في الدوم بيكون غير مفعلين، ما بتحكمش في ابعاد الدوم. في السفير بيتفاعل معايا الراديوس نص القطر بس. اما المش وبيكونوا غير مفعلين. اما الديسك وبيعطيني الراديوس نص القطر بس. وطبعا هنا دي الطريقه الصحيحه لتغيير ابعاد مصدر الاضاءه، لان حجم مصدر الضوء في بعض الاحيان بيأثر على كثافه الضوء والظلال، وكمان بيأثر على انتشار الضوء، وده بيعتمد على ابعاد مصدر الاضاءه. اما خامس نقطه وهي اليونت، ومنها بحدد وحده الاضاءه اللي هشتغل بيها. اولها الديفولت، وبتظهر الاضاءه باللون اللي بنحدده وبالقوه اللي بنحددها. تاني واحدة وهي اللومينس باور، وهي مقياس قوة الضوء الصادر من المصدر، سواء كان المصدر طبيعي زي الشمس والنجوم أو صناعي زي المصابيح بمختلف أنواعها وأشكالها. وهنا ما بتعتمدش شدة الإضاءة على حجم المصدر. أما الثالث وهو الليمينانس، وهي شدة الإضاءة الناتجة من وحدة المساحة للسطح المضيء، وهنا بتعتمد شدة الإضاءة على حجم المصدر. أما الرابع وهو الراديانت باور، وهو إجمالي الضوء المرئي بالوات، وناخد بالنا إنه مش نفس الوات اللي بيستهلكه مصباح كهربي في الواقع. فال100 واط مثلا ما بين 2 أو 3 واط كضوء مرئي، وهنا ما بتعتمدش شدة الضوء على حجم المصدر. أما الخامس وهو الراديانس، وهي قوة سطح الضوء المرئي، وهنا بتعتمد شدة الضوء على حجم المصدر. سادس نقطة وهي المالتبلاير، وهي لزيادة شدة الضوء ولونه في المشهد. أما سابع نقطة وهي المود، ومن خلاله بنحدد الوضع اللي بيه هنحدد لون الإضاءة. فلو كلر درجة لون، فبتتفاعل معايا خانة الكلر، وبقدر أحدد درجة لون أشعة الضوء ومصدر الضوء نفسه إذا كان مرئي بالشكل ده. اما لو اخترنا temperature، فبيتلغي معايا الكلر وبيتفاعل معايا التمبيتشر بالشكل ده، ومن خلاله بنقدر نحدد درجة لون أشعة الضوء ومصدر الضوء من خلال درجة حرارة الألوان، وبنعبر عنها بالكلفن. بنسمي درجات حرارة الألوان اللي بتزيد عن 5000 كلفن الألوان الباردة، وبنسمي درجات الألوان المنخفضة عن 2700 أو 3000 كلفن الألوان الدافية. تامن نقطة وهي التكتشة، ولما بنفعله بنقدر نستخدم هنا في النون ماب من خلالها بينتج الضوء. هلاحظ ان جميع انواع الاضاءات هنا بيشتغل معاها التكتشة الا السفير بالشكل ده كده. تاسع نقطة وهي ريزولوشن، الدقة، وهنا بيعطيني الدقة وقت حساب عملية الاضاءة الناتجة من التكتشة. في النهاية ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتنزل تحت في الديسكريبشن تبص على المصادر وتشوف الفيديوز اللي فاتت، وتشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك الجديد. شكرا.